السلام عليكم. جاني الطلب بزاف في التعليقات اللي حط لي على الفيديو اللي حطيت لكم الصباح على التريد، يعني على الورقة ديال التريد، هي اللي غادي ندير معكم ان شاء الله تعالى. واخا دابا هي ساليت كلشي وجدته، نوريكم ساهله العجينه. شوفوا العجينه، ديروا force بوحدو وردوا عليا. دابا عاد شوفوا، كل واحد حر يدير اللي بغا، انا كن partager معكم الوصفات ديالي وكلها يدير اللي بغا. عندي هنا تقريبا غندير واحد كيلو لاروب ديال ال force حسب الكمية اللي بغيت انايا. غندير الملحه، يعني نديرو الملحة باش يجينا يعني مبنن، ما يجيش باسل مسوس. هنا عندي راس المعلقه، نوريكم قداش. شوف قد هكا راس المعلقه، راس المعلقة ديال الخميره ديال الخبز. شو راس المعلقة ديال الخميره ديال الخبز ذوبتها في واحد المعلقة ديال الماء، هنا هي اللي غادي نزيدها. كتعاوننا باش التريد ما يجيناش، التريد ما يجيناش ييبس وكيبدا كيتهرس، وكتجي الورقة رطبه ومرخوفه، كتجينا الورقة يعني مطلوقه في اليد. وحتى على الناس اللي كيضرهم يعني التريد، لان كنعرفوا ان التريد ما كيتحمرش، كيبقى يعني تقريبا ابيض، ما يضرناش في المصارن ديالنا الا كليناه. المهم هذه كنديرها انا وكل واحد يدير اللي صافي. وكنعجن بالماء، الماء يكون ديال الروبيني عادي، غير العجينة تكون قاصحة، ما ترخفوش العجينة بزاف. ديكون العجينة دلك مزيان، ونرجع معكم نوريكم كيفاش كيجي. كدلك كنغطيها بالسلوفان وكنخليها، نرجع معكم نوريكم كيفاش كتجي. هنايا العجينة ديالنا وجدات، كتعجن vraiment، كتعجن يعني مش قاصحة شاده راسها. ها هي كتشوفوا، يعني ماشي كتلاق ولا شي حاجه، كتكون هكا كدلك مزيان. واخا ماشي ضروري انكم تدلكوها، الا عجنتوها بيدكم ماشي ضروري انكم تدلكوها بزاف. صافي هكا كندير لها ال film alimentaire ونخليها ترتاح، ومن بعد نرجعو نقطعوها. صافي نقطع دابا، نخليها ترتاح تقريبا واحد نص ساعة ومن بعد نرجع نقطعها. من بعد ما ارتاحت لنا العجينة ديال التريد، قطعتها انا هكا كويرات صغارين. شوفوا كنخلوها كترتاح كتولي مطلوقه. غنوريكم واحد الخلطة باش شوفوا غادي تقسموا عليكم الخدمة على جوج المرات. ما غاديش تورقي مثلا عندك 50 كره ولا 60 كره، كل وحده غتورقيها بوحدها. غادي نجمعوا جوج بجوج، غادي تنقصي عليك النص ديال الخدمة. التورق كيجي زوين، نوريكم ساهل. غادي تاخذوا مثلا انا عندي هنايا واحد 30 ولا 40 كره، عندي هنا واحد جوج معالق ديال الدقيق، دقيق ال force باش عجلنا جوج معالق، درت معاهم ال double ديالهم ديال الزيت. صافي يعني جوج معالق ديال الدقيق مع 4 المعالق ديال الزيت. شوفوا الخليط كيفاش كيكون، ها هو كيبان لكم. شوفوا هي شوية ماشي بزاف، علاش؟ غير باش نفرقوا به هذوك جوج، باش نفرقوا به زعما العجينة. شوفوا نوريكم غير كيفاش غندير وحده، ومن بعد غادي ندير لهم كلشي بحال ما هكا. كناخذوهم بحال ما هكا، ها كنقرصوا غير واحد شوية هنا باش يبان لكم. هنا دابا كيبان لكم مزيان بحال هكا. صافي كناخذ واحد شوية كندهن به، ماشي بزاف، غير شوية كندهن به غير هنايا، وكنحط وحده على وحده. صافي هكا كلشي غندير ليهم دابا بحال ما هكا، عاد نرجع نبدا التوراق. هنا من بعد ما فرقها هما زيت جوج جوج. صافي دابا كنبدا كندهن يعني هنا بالزيت، كنرد المقله تسخن، ولكن المقله ما تديروش ليها العافية مجهده باش ما تخطفش لكم. دابا شوفوا الورقة غتجي رقيقه وهي مضوبله، يعني كنطلقوها مزيان الورقة. ندهن غير الزيت هنايا فوق باش ما تمشى ليا فوق. شوفوا هذا راه غير ال force بوحدو، جربوه وردوا عليا، ما ديروش كاع الفيلم، غير ال force بوحدو. شوفوا العجينة كيفاش كتلقاها، كتجي ورقة على ورقة، وهانتوما غتشوفوا كيفاش كيتفرق. ورقوا الوسط، يعني الوسط ما تخلوش غليظ، والجناب، لان كنعرفوا التريد خاصو يجي رقيق. المقله ها هي دابا سخونة، كنقلب. ها انتم ندور لكم وقيله تشوفوا هكا، وقيله هكا دابا مزيان. صافي غادي نهز دابا. شوف شوفوا كيفاش كتنفخ دغيا، غنقلبها. ها. خاصني نقرب لكم هنا باش تشوفوا. شوف ها دغيا دغيا، ما كايناش حتى دقيقة غادي نحيدوه. شوف صافي، هادي صافي. انا نكمل دابا، نعاود معكم واحد اخر. هاني نعاود معكم دابا واحدة اخرى. هاني طلقت العجينة رقيقه، شوفوها. كنجي كندير البلاصة كتبدا، شوفوا كتبدا كتفرق، كنقلبها ها، والعافية تكون مهيله، يعني ناقصه اللفة. صافي صافي، كنحيد دغيا دغيا غادي توجد بحال هكا. انا نساليه ونرجع نوريكم كيفاش كيجي. هذا هو اللي كنقولوا عليه التريد، هذا هو اللي كنقولوا عليه التريد. شوفوا بلاتي، شوفوا التريد هذا راه على جوج، غادي نحلها دابا. شوف ورقة كتحل على جوج، ها بلاتي نحل لكم الورقة وشوفوا الورقة. شوف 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 الورقة كيفاش كتجي. ها كله غادي نحلو على جوج لان هذا مضوبل. كنجي من الوسط وكنجر وكنحل. قرب لكم غير هنا باش يبان لكم الورقة على الورقة. هاي شفتوها؟ ها شوف كله دابا غادي نحلو، يعني كله طيبته جوج دغيا دغيا كيوجد، دغيا كيوجد. هذا كله غادي نحلوها. شوف اصلا هكا مضوبل وكيجي رقيق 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 بزاف. شوف هذا راه كيكون مضوبل. ها شوف كتبان لكم يديها تريد ديما. دابا هكا نوجدو، غنخليها سميتو تقطع ويدار في ال congélateur باش نهار تبغي الرفيسه المرقه دغيا توجديها. المرقه دغيا كتوجد، البوطه تكون مهيله لفه، يعني تكون ناقصه البوطه باش ما يتخطفش لكم، والمقله تكون ثقيلة بطبيعة الحال باش طيبوا فيها. يعني دابا كنقسمو بحال هكا، كل وحده عارفه فيها جوج كنقسمها بحال دايرين شي ماسك. ها شوفوا شوفوا تبارك الله، هذاك الكيلو لاروش وشحال خرج ليا كله. ايوا بالصحة والراحة. المهم ما تجيش عاوتاني شي وحده تقول لي ما كيخرجوا لي فيديوهات في الليل ما فيا اللي نوض يديروا، راه ساهل. شوفوا الا كانت عندكم الكمية كثيرة، الناس اللي كيخدموا les commandes، الا كانت عندكم الكمية فعلا كثيرة بزاف، اشنو غادي ديروا؟ لان كديروا فيها هذيك القريصه ديال الخميره، غتشوفوا نتوما جهدكم مثلا 100 كره تخدموها، هي اللي تحطوا هنا تخدموا بها، والاخرين ديروهم في الثلاجة، خاصة الا كان الحال سخون. الا كان الحال برد ماشي مشكل، فاش كيسخن الحال باش ما تفاعلش لكم ديك الخميره وتعذبكم، من الاحسن انكم تقادوا الكرات ديالكم، يعني تجمعوهم جوج بجوج وديروهم في الثلاجة وتبقاو تخرجوا مثلا 100 ب100 وتخدموا. الناس اللي كيخدموا les commandes راه عارفين هذا مكان الصحة والراحة ولا اروع، كيجي خفيف غير ال force. يعني كنعاود نقولها لكم، ال force بوحدو بالصحة والراحة. مرحبا بكم. اليوم غندير معكم الرفيسه، درنا البارح تريد ندير معكم الرفيسه اليوم، وشوفوا كيفاش غادي تجي. انا ناخذ هنا الكوكوط، عندي هنايا نص دجاجه يعني poulet fermier، ما نشحرها والو، كلشي نديرو في مرة. هنا عندي واحد 3 البصلات كبار مشلضين، عندي واحد نص الثومه خليتها بحال هكا، والثومه اخرى قشرتها غادي نديرها. نعطيكم المقادير في نفس الوقت. هنا عندي العدس رطبته في الماء بارد باش هكا يتنفخ وما يتحيدش ليه القشرة ديالو. هنا عندي معلقه صغيرة ديال السمن، ضامه ديال الزعفران غادي نديرها. غندير كلشي في دقه ونسد عليه يطيب الدجاج وطيب المرقه، عاد ديك الساعة يدخلوهم الطياب، عاد نزيد العدس لان هذا العدس هذا دغيا كيطيب. هنايا نجيب معلقه، عندي هنايا المساخن، ندير منهم معلقه، نديرو منهم معلقه هادي دروك، وفي الاخر عاوتاني نزيد واحد شويه. سكنجبير حتى هو غندير فيه معلقه. لكم هنا باش يبان. وهنايا الزعفران، الخرقوم عرق، سمحوا لي، حتى هو بندير فيه معلقه. ندير البزار واحد نص معلقه تقريبا. عندي العطريه ديال الدجاج، العطريه ديال الدجاج حتى ندير منها شويه، ندير منها تقريبا واحد نص معلقه. زعفران شعره، الزعفران ديال تاليوين. وندير زيت العود. صافي، ونزيد الماء طايب. هاني طيبت الماء، غادي نزيدو. صافي، دابا غادي نشعل ليها الطيب هو الاول، يطيب ليا هاد طيب ليا الدجاج، دخلوا البصله هي الطيب، ومن بعد ديك الساعة يدخلهم الطياب نزيد عليهم العدس ونرجع معاكم. هذه غادي نزيد ليه واحد الربطه ديال الربع ديال القزبر معدنوس، انا نجيبها ونمشي. صافي، هنا ربطت شوية ديال القزبر معدنوس، غادي نزيدهم ونسد عليها الطيب. صافي، دخل الطياب تقريبا غادي يدي واحد 25 دقيقة حتى لنص ساعة. هنا عندي شوية ديال البيض ديال السمان، غادي نسلق شي حبات منه. صافي، هاد الكمية هادي المرقه ديالي الطيب، وندوز معاكم باش نفوروا التريد. هنا المرقه ديالي وجدات، غادي نهز منها واحد جوج مغارف، غادي نزيدهم على الحلبة. الحلبة كنطيبها بوحدها حيت بنتي ما كتبغيش تاكلها. هنا نزيد واحد جوج مغارف. صافي، غادي نرد الحلبة طيب هنايا. صافي، عندي هنا كلشي طاب، حتى العدس راه بقى شحال عليه حتى تسلق مزيان. غادي نزيدو دابا هنا الملحلبه، الملحة ما درتهاش من الاول حيت عندي الدجاج مغسول بالملحه مزيان، شارب الملحة، ودرت سميتو هذيك راس الحانوت فيه شوية ديال الملحة، وحتى السمن فيه الملحة. دابا غادي نزيد المرقه وغادي نزيد شوية ديال الملح. صافي، وغادي نردها طيب. صافي، غادي نردها غير شي شوية، غير هاد العدس يشرب المرقه. صافي، هنا عندي التريد، ها هو كيفاش كيجي، ها هو قطعته بحال هكا. التريد كيتقطع باليد، ما كاين لا مقاس لا والو، كنقطعوه بيدينا بحال هكا. صافي، شوفوا تبارك الله هذا كثير، ما غاديش نفورو كامل، غادي نقسمو النص، غادي نديرو في المجمد، والنص غادي نفورو دابا غير يطلع فيه الصهد باش نسقيوه. وصافي، انا دابا هنايا غادي نرد هادشي اللي بقى ليا هنا يطيب، ونرجع معكم باش نسقيوه. الرفيسه ديالنا وجدات، غنسقيوها دابا. بسم الله على بركة الله. غادي ندير المرقه هي الاولى هنا لتحت، شوية المرقه، ونجيب التريد هكا. صافي، كندير التريد بحال هكا، فورتو نيت فوق المرقه ديال الكوكوت، المرقه اللي كاينه هنايا ديال. صافي، كنبقى ندير بحال ما هكا، كنسقي شوية وكندير شوية ديال التريد وغادي باش كتجي شاربه. اما الا درنا التريد كامل في الاول فاش كنبغيو نسقيوها خاصها واحد المدة، تسقيها وتخليها واحد المدة عاد تقدري تاكليها كتشرب. اما هكا كنسقيو شوية بشوية. صافي، انا نكمل بحال ما هكا ونرجع معكم. من بعد ما سقيت بالمرقه صافي وحطيت الدجاج، دابا كنجيب العدس مع البصله. صافي، غادي نحط كل بلاصة نحط فيها شوية، والثومه حتى هي راه درتها هنايا. زوينة في هاد البرد هادي، ما بحال هادشي ديال هاد، بحال هاد الاكلات هادو ديال الرفيسه والدجاج محمر، هادشي ما بقاش يخلعكم، راه ماشي شي حاجة زعما اللي exceptionnelle ولا ما عرفت شنو، ما فيها حتى شي حاجة صعيبة، راه مرقه دغيا كطيبيها وصافي، هادشي اللي كاين. التريد هو الصراحة، التريد هو اللي خاص تطلقوا يديكم فيها، اما الباقي ما المرقه راه عادي، غير العطريه خاصكم تعرفوا كيفاش ديروا العطريه ديالكم وصافي. نسقي شي شوية من الفوق بحال هكا. صافي، عندي هنا الحلبة ها هي، نجيب واحد المعلقه. الحلبة طيبتها بالمرقه نيت، هذا ديال التريد هكا، ها هي شفتوا. هكا دابا نخليها القصريه صغيرة وعمرتها حتى انا، ماشي مشكل. صافي دابا هكا هنا كان عندي شوية ديال البيض ديال السمان غادي نزيدو، الا ما كانش راه غير كاين، انا الا ما كانش راه ماشي يعني الرفيسه راه ماشي ديك اللي كيقولوا ليها البريستيج ولا ما عرفتش شنو كيقول، ماشي بريستيج هذه، عا الرفيسه ديال فاطمة، بلا ما نقول شي حاجة اخرى. صافي هادشي اللي كاين. الرفيسه ديالنا ها هي بالصحة والراحة، نوضي تصايبوها ماشي شي حاجة صعيبة، بالصحة والراحة بلا ما نقول شي حاجة اخرى. المهم راه ساهل والله، غير التريد كما قلت لكم هو اللي تقني، اما كاع لا المرقه ولا هادشي الاخر راه ماشي شي حاجة صعيبة. شوفوا المريقه كيفاش كتجي، ها هي كتجي زوينة. هادي نحط واحد شوية الزلافه، بنتي كتبغي تشربها. بالصحة والراحة، نتلاقاو في الفيديو ان شاء الله اللي غنوجد لكم شي حاجة اخرى اليوم، كونوا هانيين.